السلام عليكم. اليوم كنقدم لكم عصير اللي هو اقتصادي ومغذي في نفس الوقت. قبل ما ندوزو للمقادير كنبغي نشكر الناس اللي تابوناو عندي في لاشين ديالي، والناس اللي شجعوني باعطاء جيم ديال على لي فيديو ديال الاكلات ديالي، وحتى الناس اللي عطاوني بعض الملاحظات الايجابيه. كنوعدكم انني نديرها بعين الاعتبار باش نكون عند حسن ظنكم وتبقاو ديما مشجعيني. وشكرا على الثقه ديالكم فيا. وندوزو للمقادير ديال هذا العصير اللي هو بسيط ومغذي كيف قلت لكم. كتحتاجي في المقادير تفاحه كلشي بالقشور ديالو ما تنقيش، 2 اجاصات، هنا 2 معالق حتى 3 المعالق ديال السكر البودر، كيبقى اختياري على حسب الناس اللي ما عندهمش مع الحلاوه يديروا ناقص. هنا 3 الوريقات ديال النعناع، وقشور ديال الليمون او الحامض محكوك، جوج حامضات. هنا عصير ديال 3 الحامضات، وهنا كاس ديال الماء، وكنفضل يكون معدني. بسم الله على بركه الله. نبدا نشدو الميكسور ديالنا، نضيفو فيه الاجاص كيف قلت لكم، التفاح بالقشور ديالهم، كنفضل السكر، وريقات ديال النعناع، قشور هذاك الحامض المحكوك، عصير ديال 3 الحامضات. هاد الكميه على حسب التفاح والاجاص اللي عندي. الكاس ديال الماء، ونديرو كلشي في الميكسور يتخلط، نتلاقاو من يوجد العصير ديالنا. عصيرنا اليوم ها هو واجد. لو جو ديالنا كيجي على هاد الكميه، يقدر يدير لك حتى 4 الكيسان 5 الكيسان بهذا الحجم، وشي حاجه اللي صحيه واقتصاديه ومغذيه. بالنسبه للناس الكوليسترول اللي ما خصهمش ياخذوا لو سكر بزاف، السكر ما نفضلش انهم يديروه حلو يبقى شي شويه حامض. بالنسبه للناس اللي كيبغيو السكر ما عندهمش مشاكل صحيه يديروا السكر على حسب الذوق. وكتجي شي حاجه اللي خفيفه، الاجاص راه فيه فائده، والتفاح فيه فائده، والحامض فيه فائده. ولا عجبتكم وصفه اليوم ديروا جيم على لا فيديو، وشكرا للمتابعه وبالصحه والعافيه.